خوي ولا ديكور؟ شو الفرق اول؟ البادجي ذكي ويقدر يقلل الاصوات ويحب يتفاعل معك، بس يبيلك تدلع شوي وتلعب معه. يمديك تعلمه بعض الحركات بس لا تنشغل عنه، بيصعب عليك واجد وبيزعل. اما الزيبرا نشيط ويحب يعيش مع الجروبات وما يحب احد يلمسه لانه بيفقد الحريه ولا يقدر يعضك ولا يدافع عن نفسه. البادجي خوي والزيبرا ديكور حزين المكان، بس اتوقع يصير حنون مثل البادجي. اذا ودك واحد منهم او الحيواني للطلب البايو.